خير ذا رباح في الاول اثن تزوار على طوموبيل صار الشاف ما هذا كذا شي فوراه مولاش غنية صارا ولاش هاد ثانية وانتي تسكنة اصا يخصك مو شيفور غير واد يعني فتاة العرس فتاة المغاني. هاي لك سارة، ها قولي لهم صباح الخير، كي راكم ça va؟ انا رايحين العرس. العرس voilà العرس في la داشرة يا خاوتي، راكم معروضين كاع 15 جانفيي 2023 à la salle la réception princesse. Princesse réception. مرحبا يسون الناس لما نولي في الدنيا.